السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنستكمل مع حضراتكم الانجينيرينج ايكونومي بارت 4 باوربوينت. الموضوع بتاعنا النهاردة موضوع هو arithmetic gradient، بس بنسترجع الأول، بنعمل ريفيجن على المواضيع السابقة. بنفتكر علاقة البي بالاف اللي هي البريزنت فاليو، ان انت اودعت في مصرف قيمة بي وبتاخد عليها فايدة مركبة كومباوند انترست عشان تاخد عائد في نهاية المدة اف. هنلاقي ان الاشارات مختلفة، البي ماينس لان انت بتودع ما بيخش في حسابك، ومقابل انت بتاخد اف. نتذكر انه حساب البي، حساب الاف بدلالة البي، وحساب البي بدلالة الاف. حساب البي بدلالة الاف ان هو بي بتساوي اف بي على الاف كوما اي كوما ان. واما حساب الاف بدلالة البي فهو اف بتساوي بي قوس اف على بي كوما اي برسنت كوما ان. وانه حسابيا ان اف بتساوي بي في واحد زائد اي اس ان، والبي هتبقى المعكوس بتاعها، فالبي هتساوي الاف في واحد زائد الاي اس ماينس ان. وان القانون ده مبني على فايدة annual compound interest، ولكن لو غيرنا الفايدة وخليناها كوارترلي كومباوند فبنقسم على 4 ويبقى الأس بتاعنا 4n. يبقى دي علاقة البي والاف. وفي علاقة تانية ان انت الحصول على مبلغ لشراء سيارة والسداد اخر المدة المتفق عليها، ده نوع تاني. وبتبقى العلاقة ان انت بتودع فبتبقى بلس وتاخد اف عشان تاخد المبلغ المتفق عليه. في نوع تاني اللي هو كان ان احنا بنعمل تحصل على مبلغ لشراء مستلزمات السداد، والسداد على اقساط متساوية تبدأ بعد عام من استلام المبلغ. يبقى انت دخل عندك فلوس بي وبتسدد، فبتخصم منك، بتنزل الاشارات لتحت اللي هي الايهات بتاعت الانيوال موزعة على ان فترة زمنية ان، والقانون بتاعها ان ايه بدلالة البي بتساوي اي بي في واحد زائد اي اس ان على واحد زائد اي اس ان ماينس 1، حيث اي انترست والان باي ييرز. وزي ما حضرتك شايفين ان قيم السداد الاي متساوية، عاملة زي ديستريبيوتد لود اللي هي يونيفورم انستولمنت على هيئة الاي. مثلا على سبيل المثال عندك معاش تقاعدي، بتدفع فلوس كل سنة، تبدأ بعد سنة من الاتفاق، وليكن ده الدايجرام بتاعنا اللي هو تي، وانت عمال تسدد ايهات متساوية في نهاية كل عام، حتى على سبيل المثال 8 سنين حتى السنة الثامنة، مقابل ان انت بتاخد المعاش في الاخر المحسوب على الكومباوند انترست. وان اف بتساوي ايه الانستولمنت، ونفتح قوس اف اوفر ايه اكسبريشن كوما اي كوما ان. وان ان الايكويشن بتاعت الفورمولا بتاعت الحساب ان اف بتساوي ايه على الاي افتح قوس واحد زائد اي اس ان ماينس 1. المرة دي بقى عايزين نتعرض لموضوع جديد وهو الاريثمتيك جريدينت فاكتورز. انت بتدفع دفعات غير متساوية، ولكن الفرق بين الدفعة الاولانية والتانية هي قيمة الجي، وبين التانية والتالتة قيمة ثابتة وهي قيمة الجي، وبين التالتة والرابعة قيمة ثابتة وهي الجي، وبين الرابعة والخامسة هي قيمة الجي. فكأن انت بعد سنة من الاتفاق بتدفع انستولمنت ايه، لكن بتمشي على شكل شبه منحرف. القاعدة بتاعته الصغيرة بتساوي ايه، والقاعدة الكبيرة بتساوي ايه زائد 4G على سبيل المثال، على اساس ان احنا عندنا 5 سنين، واذا كانت دي ان فهتساوي ان ماينس 1، فتبقى ايه زائد ان ماينس 1 ضرب الجي. بالشكل اللي احنا شفناه مكون من شبه منحرف، فيمكن حله عن طريق ان انت بتعمل شكل مستطيل بتاع الشبه المنحرف الارتفاع بتاعه متساوي يساوي الايه اللي هو الكاش ان. بتدفع بيخش في حسابك
قيمة الايه. والجزء الثاني بتاع الشبه المنحرف اللي هو مثلث القاعدة بتاعته الراس بتاعته 0 وتنتهي في الحالة بتاعتنا اللي هي العدد 5 سنين إلى 4G والسلوب بتاعه يساوي G. تعرضنا ان انت تجيب الفيوتشر فاليو لو انت عايز تحسب الفيوتشر فاليو بالنسبة للانستولمنت ايه، فكان القانون بتاعها ايه على اي في 1 زائد اي اس ان ماينس 1. وان انت لو عايز تجيب الايه بالنسبة لل بريزنت فاليو فلها قانون اخر هو اي بي في 1 زائد الاي اس ان على 1 زائد اي في ان ماينس 1. واما بالنسبة للجريدينت فحلوا مجموعة من المعادلات واستنبطوا علاقة الجي اللي هي الجريدينت اللي هي السلوب بدلالة الاي بدلالة الاف ان اف بتساوي جي على اي في 1 زائد اي اس ان ماينس 1 على اي ماينس ان. قيمة البي اوفر جي بتساوي 1 زائد الاي اس ان ناقص اي ان ناقص 1 على اي سكوير في 1 زائد اي اس ان. مثال يقول لك إيمان has purchased a new automobile. He wishes to set aside enough money in the bank account to pay the maintenance on the car for the first 5 years. It has been estimated that the maintenance cost of the automobile is as follows. السنة الأولانية ادفع 120، الثانية 150، الثالثة 180، الرابعة 210 والخامسة 240. Assume that the maintenance cost occur at the end of each year and that the bank pays 5% interest. How much should the car owner deposit in the bank؟ هو بيودع دفعات غير متساوية في نهاية كل سنة. نرسم الدياجرام ان اول سنة 120، تاني سنة 150، ثالث سنة 180، رابع سنة 210، خامس سنة 240. نجدوا ان هو قدام حضراتكم في شكل الشبه المنحرف، وان الجي عشان نتأكد انها ثابتة بنطرح كل اوردينت من الاوردينت اللي قبله. فال 150 ناقص ال 120 بتساوي ال 180 ناقص ال 150 بتساوي ال 210 ناقص ال 180 بتساوي ال 240 ناقص 210 اللي هي $30. بنخلي الشكل شبه المنحرف ده هو عبارة عن حاجتين زي ما اتفقنا، انه جزء يونيفورم انيوال الاي بتاعته 5% والان بتساوي 5، وجزء شبه مثلثي يبتدي بالصفر وينتهي بال 120. ال 120 دول اللي هم فرق ال 240 عن 120، والاي هيبقى متساوي على ال 120، والجي في الحالة بتاعتنا بتساوي 30. العلاقة اللي تم استنباطها ان البي هو عايز البريزنت فاليو، فدي عبارة عن جزئين. البي لها علاقة بالانيوال اللي هو اليونيفورم، والعلاقة المثلثية انها مجموع الاثنين بتساوي بي 1 زائد بي 2. البي الاولاني يتم استنباطه من العلاقة ان بي بتساوي ايه، افتح قوس بي على الايه، لو طيرنا الايهن مع بعض البي هتساوي البي كوما اي كوما ان، زائد الجزء ده اللي هو البي بدلالة الجريدينت، وبالتالي فهي بتساوي جي على بي على جي كوما اي برسنت كوما ان. باستعمال الجداول بنفتح جدول اللي هو كومباوند انترست، بتخش على الفايدة ان هي 5%، وبتعلم على الحاجات المعلومات اللي عندك عدد السنين 5 سنين، وانت محتاج حاجتين، محتاج البي على الجي ومحتاج البي على الاي اللي هو ده البي على الاي اللي هو القسم الاول، والبي على الجي اللي هو القسم الثاني. فبتقول انه لو هتكتبها على سبيل السمبوليتيك بي بتساوي ايه، بي على اي اي وان زائد الجي في بي على جي والاي والان. عندنا الاي الانستولمنت كانت 120، البي على الاي زي ما حضرتك شايفين في الجدول بنزل 5 وبجيب المقابل من بي على ايه يطلع 4.329 بضربه في ال 120. واما الجي اللي هو الميل كان 30 بضربه في قيمة المعامل اللي هو بي على جي 8.2375 بجمع الاثنين على بعض يطلعوا 519 زائد 247.11 يساوي $766. اذا حبينا ان احنا نحسب الكلام ده بالمعادلات فبنبص نلاقي ان بي على ايه، اولا الاي على البي بتساوي اي في 1 زائد اي اس ان على 1 زائد اي
ان ماينس 1. الاي الانترست 5%، والواحد زائد الاي 1.5%، اس ان اللي هو السنين 5 على 1 زائد اي 5 اس 5 ناقص 1 يديني 0.2309. لكن ده هو الاي على بي، فلو جبت المعكوس بتاعه هيطلع 4.329 اللي هو نفس اللي طالع من الجدول. اما العلاقة التانية اللي هي البي على الجي فهي كانت بتساوي 1 زائد الاي اس ان ناقص اي ان ناقص 1 على اي سكويرد في 1 زائد اي اس ان. زي ما حضراتكم شايفين عوضنا في القانون وطلعنا الرقم اللي هو 8.236. وبكده نكون احنا استكملنا موضوع الاريثماتيك سيريز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على